السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة ديالي. كنتمنى انكم تفرجوا في الفيديو كامل ويعجبكم ان شاء الله. عليكم مرحبا بكم عندي. كيف كتشوفوا معايا اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم الحريشات ديال الذرة اللي وعدتكم بهم واللي جربوهم بزاف وعجبوهم وكانوا حتى هما من الوصفات الناجحين. اذا شنو كنحتاجوا ليهم؟ عندي هنايا 3 ديال الكيسان، هذا العبار هذا ديال العنبه ديال دقيق الذرة. دقيق الذرة هو هذا، تيكون بحال الفينو داير في ال texture ديالو، تيكون هكا محرش، ولكن الدقيق ديال الذرة عندكم تاخذوا الذرة الغليظ. 3 ديال الكؤوس ديال العنبه، عندي كاس دقيق ديال الحلويات ديال العنبه عفوا، عندي نص كاس ديال السكر سنيده، نص كاس ديال الزيت، كاس ديال الحليب، بيضة واحدة، عندي خميره واحدة، خمارة ديال الحلوة وحده، وعندي فانيلا وحده. وهنايا غادي نحتاج شوية ديال الشعرية ديال الشوكولاط للتزيين، وفي الاخير غادي نفندوهم في يا اما في الفينو يا اما في السميده رقيقه يا اما في هذا الدقيق نيت ديال الذرة، فاش ما بغيتو. ندوزو نشوفوا طريقه التحضير ونبداو على بركة الله. هنايا عندي الذرة مغربل، غربلت معاه كاس ديال الدقيق، صحاب لي كنت كنصور، ودرت قبيصه ديال الملح، ضروري قبيصه ديال الملح. غادي نزيد sachet ديال السكر بنكهه الفانيلا. سريعة، اسرع وصفه ممكن تحضريها الا جاوك الضياف. نوضي ديري المقراج يطيب وصوبي الحريشات ديالك راه دغيا تيطيب. هانتوما شفتوا درت خمارة هنا ديال الحلوة، غندير السكر سنيده، غنحرك هاد المكونات، غنحركهم. غادي ندير البيضة، عفوا ضروري ما نهرسها قبل ما نديرها في الاناء. غنزيد الزيت، شفتوا دغيا يعني ما تتاخذش نهائيا وقت. غادي ندمج هاد المكونات، غنرمل يعني بحال غنرمل هاد المكونات مع بعضياتهم، تترجع عندي بحال السميد ناعم. اذا هانتوما كيف كتشوفوا معايا من بعد ما رملت هذيك الذرة ديالي، دابا غادي نبدا نضيف الحليب باش نجمع الشوكولا هو الاخر. هانتوما غنضيف الكاس كامل لان هي كاس راها واخداه، يعني شوفوا واش غنزيدو ولا لا، ما كاس راه كاين هذاك، يعني غير حطوه حداكم صافي. وغادي نضيف الشعرية ديال الشوكولاط. هانتوما كيف كتشوفوا انا راه كاخدات لي كاس، انا ضفت هذيك الشعرية. شوفوا القياس اللي بغيتو، غير هي بغيتو ما ديروهاش كاع ما ديروهاش، غير هي كتعطي واحد الاضافة زوينة بزاف. هانتوما شوفوا كتولي داك الحريشات كيجيو زوينين، كيزعموا عليهم الوليدات ياكلوهم، ماشي بحال الا درناهم زعما بلاش. اذا ها هي كتكون جارية في الاول، غنخليها تشرب واحد بين لما تخليها الفران، وغنرجع نحضرها انا وياكم في الصينية ديال الفرن. اذا كيف كتشوفوا معايا جبت الصينية ديال الفران، ها هي باقي فيها الحريشات اللي كنت حضرت معكم. شكرا بزاف الناس اللي صيفطوا لي التطبيقات بزاف شكروها، وبزاف اللي قلت لهم عافاكم صيفطوا لي التطبيق، قال لك كليناها وتسالات ما بقاتش عندنا، لان حتى انا فعلا تسالات ليا سبحان الله كتكال بزاف. هذا الفينو هو فاش غادي ندوز، كنجيب واحد الزليفه كندير فيها شوية ديال الماء، كندير يدي في الماء وكنهز واحد القدر هكا صافي، كنكورو ديروهم صغار، راه كيوليو كبار، ما تكبروهمش، الا كبرتوهم هما راه كيفيضوا في الفران. دابا راني شعلت الفران على 180 درجه يسخن هاكا. هانتوما ما عرفتش كتبان لكم الصينية، شفتوا صافي بحال هكا. المهم ديروا داك الكاس ديال الحليب راه غالبا تيكون كافي، وهما خصهم يبقاو هكا شوية جاريين، واخا كتحسوا بهم بحال كيعذبوكم، ولكن ملي كيكونوا هكا زعما جاريين كيجيو هشاش، وكيجيو مرملين صافي. كنرشهم هكا بداك الفينو، شوفوا معايا كي كندير، كيبان في هي كيبان هكا، وكنحطهم في الصينية ديال الفرن حتى غادي نكمل الصينية كلها. طريقه الطهي كندخلهم كنشعل عليهم من الفوق بحال غريبة حتى كيتفقعوا ليا، غير كيتفقعوا كنطفي عليهم الفوق وكنشعل عليهم لتحت. الا عندكم الفرفاره زيدوها حتى هي، عندكم تخليهم تيتحمروا من الفوق، لان الا خليتهم تتحمروا غيقصاحوا، ومني غادي تشعلوا عليهم لتحت ما غاديش يتنفخوا غيجوكم دقصين صافي. انا غنستمر نوريكم الشكل النهائي ان شاء الله. اذا هانتوما كتشوفوا معايا الصينية ديالي من بعد ما كورتهم، باقي لي هنايا واحد الجويجات غنديرهم في الصينية واحدة اخرى، غندخلهم الفران دابا اللي كيف قلت لكم مسخن من قبل على 180 درجه. ان شاء الله ملي يطيبوا نتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديالهم. وكان هذا هو الشكل النهائي ديال الحريشات ديالنا، جربوهم ما غاديش تندموا، غيعجبكم بزاف ان شاء الله.